يا هادي، السلام عليكم. معكم دائما الحاج تركي، متابعينا من داخل الجزائر وخارج الجزائر، كما عودناكم دائما كل اسبوع من حلقة الاحوال الجوية للاسعار الاحذية. كما تشاهدون درجه الحرارة هنا من نوع بالونسياغا، كما تشاهدون اعزائي المشاهدين، فيها من درجه الحرارة تاعها هذه من 30 ل 36، يعني قياس من 30 ل 36. كما تشاهدون اعزائي المشاهدين، 1000 دينار جزائري فقط، 100. ومرحبا بكم. عندنا احذية كهربائية او كهرومنزليه كما تشاهدون. هذه الاحذية هي التي احدثت ضجه في السوق المحلية والوطنيه، وهي ب 1500 دينار جزائري، 150 mille. فيها من 20 ل 30، هذه فيها 25 ل 30، وهذه من 20 ل 25. الصور. ولاك تاخذ فاطمة على سوق الثلاثة تشتري الاحذية، ما بتستحي على حالك، جيبها لهون تشتري. ليك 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 ولاك 50,000، ليك ولاك 50,000، تلقى بلاك بلاك، تستاهل اكثر من هاك. الرولدي. 50 mille، 50,000 عزيزي. فيها في الدوري هذه عاود. هذيك النايك والاديداس كل شيء طاح. وبديرمي. ها يا خالي، ها هذه 80,000. ها يا خويا يا اوه، كيف كيف النايك عاود الاديداس. الشيرات. خويا تاع الشيرات هذه 80,000. مرحبا بكم اعزائنا المشاهدين. يا خويا، غادي السوق ندرتزا هذا الاسبوع، هذا السوق غادي نحطمه تاع الاسعار. هذا السيمانة غادي نقول لكم العوايدي، بغيتو ديروني في الليطو. بسم الله على بركة الله. زانوتي، زانوتي، فلاديمير زانوتي، italiano vero. هذه 100,000 خوتي. كاين نايك عاود، هذه خدمت منها وراها كاينه بكمية غير محدوده، 100 mille. عاود هذه بلاك بلاك، ها اخويا. يستاهل pour كثر. femme 37 40 الف دينار جزائري. فانس بلاك بلاك. هذه هي الشابة. اوه، بضاعة. هذه فانس. مشات من عند. فانس ب 100,000. يا. شكون اللي كان يقول فانس ب 100,000؟ كان يبيعها 150، 160، بحد 100، 100 mille ها. فيها les couleurs. عزيزي الزبون، ما تجينيش في prolongation تقول لي ودي البضاعة كملت وراك تكذب علينا فيديو. اما انا غادي ندير لك la date تاع الفيديو وقرا عزيزي الزبون، عزيزي المشاهد، باش كيما نقولوا تكون à jour معنا، فاهم؟ خاطر كاين اللي لا غالط حتى اللي يشوف فيديو retard وكاع يقول لك اودي هذيك الحاجة واش est-ce que عندك. شو la date. البضاعة ما تبقاش اخوتي، تكمل كلشي يديوه. ما راناش نزعقو، رانا حلوين باه رانا هنا باش نخدمو. 100,000 عاود، شو كي داير لك ولا اللي فيها شو الكرونه عاود يا خويا، يا خويا كرونه يا ها 100 mille، 1000 1000 1000 دج. 100,000 عاود. السيكان عاود، هذا لوي فيتون تاع السلسلة هاليك، شو فيه جيب هنايا sac 100 mille، كاع les sacs 100 mille مع امكانية البيع بالجمله. اللي خاصة بالجملة يجي مرحبا به. اوه بالغينات، les ballerines كاين عاود. شوف ballerine كي دايرة هذه تاع l'importation، هذه كي داير ال matériel كي داير، 50 mille les ballerines، 50,000. الخيخ. عزيزي الزبون، هدفنا ارضاؤكم وهو 99%، 1% دروك هذيك تبقى عندك عزيزي الزبون. هذيك هذه 100,000 عاود. les bottes راهم مصولدين، les bottes كاع راهم مكملين، les bottes كاع 100 mille، كاع ب 100. البس يا مواطن. اليوم ما كاش حكاية اليوم. وهذا واحد قال لك مشى للبحر واحد السيد. هذه الحكاية شوية طويلة، تخاف نطولوا الفيديو. المهم المرة الجاية نحكيها لكم. هذا اللي مشى للبحر، قال لك واحد مشى للبحر. تاع الصيف احكيها له، تاع الصيف. الصيف. تاع الصيف احكيها. لا، هادو زوج مشاو للبحر، قال لك واحد عام وواحد 6 mois. 100,000 خوتي، مرحبا بكم عندنا. هاي تشوف هاد المرة راني نطرطق الكراس، شكون كملنا معاهم. ها الهضرة شوف كي دايرة عاود بغيناها. هادو خوتي 50,000 les ballerines، كاع 50,000. ايوا مرحبا بكم عندنا المحل تاعنا، دائما نقولها ونعاودها، مغنيه. فوق سونلغاز تاع مغنيه، زوج دروبه ودور à droite على يدك اليمين. سقسيو غير علينا حنا الحاج التركي، انا هو الحاج التركي، سقسيو عليا خوتي يوريكم عنوان المحل تاعنا ومرحبا بكم. حانوتي معروف للمقبره يشوف. وحانوتي معروف اللي يكون مقبره يشوف، لا للقبلة يشوف. السلام عليكم.